أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في حلقة جديدة على مدونة كيفاش وعلاش تحت عنوان نسخ محتوى أي مفتاح USB عند إيصاله بالحاسوب بطريقة سرية. إذا في هذه الحلقة غادي نشوفوا كيفاش نحصلوا على المحتوى ديال أي مفتاح USB دخل الحاسوب ديالنا، اتصل بالحاسوب ديالنا بطريقة سرية غير مرئية بالنسبة للمستعمل. إذا أولا غادي نمشيو لجوجل باش نتيليشارجيو الأداة اللي غادي نستعملوها اللي هي اوتو USB تشيك. نقدروا نلقاوها فاسيلمون في جوجل. نمشيو لو سيت اوفيسيال تيليشارجمون، غادي نلقاو هنا غنتيليشارجيو السيت اب، انغيستري لو فيشي صغير. من بعد غادي نكليكيو على السيت اب ولونسيو لانستالاسيون اللي كدوز بطريقه سهله، انا ديجا درتها. غادي نلقاو الراكورسي ولا ليكون هنا ديماري في المنيو ديماري، نقدروا نكريو راكورسي في البيرو كيف ما درت. من بعد غادي نمشيو للراكورسي ديالنا اللي هو هذا اوتو يو اس بي تشيك بريفيرنسز اللي غنقدروا نشوفوا فيه لي بارامتر. غندخلوا ليه. حنا كنستعملوا لا فيرسيون غراتويت، دونك غنسدو هذه. للاشاره فالفرق بين النسخه المجانيه والنسخه غير المجانيه هو ان في النسخه المجانيه ما كنقدروش نبدلوا لي بارامتر. مثلا ما نقدروش نديروا لي اوتو ستارت ويز ويندوز، لان ما نقدروش نلونسيو لو لوجيسيال مع لو لونسمون ديال ويندوز. ما نقدروش نبدلوا لو شومان فين كينغيستراو لي دوني اللي كنسرقوهم ولا كنسخوهم ولا كنكوبيوهم من اي مفتاح يو اس بي تكونيكتا لورديناتور. اذا بكل سهوله كنديروا ديجا اوبن. هذا هو لو فيشي ولا لو دوسي اللي غادي يتحط فيه المحتوى ديال اي مفتاح يو اس بي تكونيكتا لورديناتور. غادي نهبطوه كيف ما كنشوفوا راه خاوي دابا. كنديروا ستارت، كنلونسيو اللوجيسيال ديالنا وكنسدوه، ودابا نقدروا نكونيكتيو اي مفتاح يو اس بي لورديناتور وغادي نشوفوا واش لي دوني اللي فيه غادي يتحطوا عندنا في لو دوسي بطريقه سريه. على بركه الله كندخلوا مفتاح يو اس بي في لورديناتور، اكزيكوتا اوتوماتيكمون، كنحلوه نشوفوا لو كونتوني ديالو. وهذا ما كنديروا لا كوبي لا كولي لا حتى شي حاجه، يعني بالنسبه للمستعمل العادي ما غاديش يعرف باللي لي دوني ديالو كيتكوباو دابا لورديناتور عندنا حنا. كنسدو مثلا خدمنا داكشي اللي بغينا وزدينا، كنإيجيكتيو الكلي بعد عده ثواني من الاستعمال ماشي بزاف. كنإيجيكتيو الكلي، نحيدو الكلي يو اس بي وغادي نمشيو لو دوسي ديالنا وغنشوفوا ان كرياو دي فيشيي وان دوسي. غادي ندخلوا ليه وكنلقاو ان فيه مجموعه ديال لي دوني اللي كانوا في الكلي يو اس بي عندنا حنا، كانوا كاشي ولا ماشي كاشي، المهم كلهم تحطوا عندنا هنا. ميم لي دوني اللي كاشي الكلي يو اس بي تحطوا عندنا هنايا كاع لي دوسي وتا سكي سيستم دانفورماسيون ديال الكلي يو اس بي. اذا فالاداه هي فعاله وكتعطينا كذلك واحد الفيشي تكست اللي فيه الوقت والتاريخ ديال فاش دخلنا الكلي يو اس بي لورديناتور وفاش درنا لها ايجيكتي، فاش خرجناه، يعني الان والاوت. اذا هذا كانت حلقه سهله بسيطه وفيها افاده. يعني اي كلي يو اس بي بغيتو تحصلوا على المحتوى ديالها بطريقه سريه دون اثاره الانتباه، ما عليكم الا تستعملوا اوتو يو اس بي تشيك. il va faire l'affaire. كان معكم محمد النقري لقناه كيفاش وعلاش. الى عجبتكم الحلقه ديروا جيم، بارطاجيو، تابوناو لاشين، وشكرا.